الحلقة استوت وبقت جاهزة مع الدكتورة المتميزة سعاد لطفي. دكتورة، اليوم حنطلع من مجال الطب على الأكل. على الأكل. وأكثر متعة عندي في الدنيا الأكل. ليلى عندي بالبيت حصريا على وياك. تسلم ايدك. صراحة يعطي نكهة حلوة حق الأكل. أكيد.